هلو، تعالوا نعمل اليوم مع بعض الكفتة مع سلطة الجرجير. كتير صبايا سألوني عليها. على اللحمة الناعمة بنزل البهارات اللي حكتبها تحت البوست، والمكونين الأساسيات للحمة ليعطيها قوام وطعم جوسي وطري هو الكعك المدقوق والحليب، بصلة ناعمة مفرومة، بقدونس، ومكون أساسي اللي هو عصير الليمون وكربونات الصوديوم. عطاها كتير قوام طري كتير، ما شوي. منعجنن ومنقرصن، وبصينية الفرن بدهن بالفرشاية زيت زيتون، وبرص فيها راس الكفتة، وعلى فرن حامي كتير لمدة 25 دقيقة ليتحمروا عندي من الطرفين، أو تنشوى عندي اللحمة كتير منيح. يلا للسلطة نطبقها. عندي هون الجرجير برصه بالصحن، ممكن تفرموه ممكن تتركوه بهالشكل هذا. بندورة كرزية، بصل جوانح منقوع بالسماء لمدة ساعتين، وجوز منقوع بالمي الباردة بالبراد ليلة كاملة، ورمان، والفريز، والفطر الفريش، واخر شي عندي الدريسينج اللي هو توم مهروس، زيت زيتون، عصير ليمون، دبس رمان، وعسل. وكله حينكتب تحت البوست. غدا سريع وسهل وصحي وبيطير العقل، وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.